مرحبا. أهلا مرحبا. شرفتوا. مبروك. يا أهلين. شكرا. أهلين ابني علي. أنا رح جيب شي نشربه، ماشي؟ خليكي هون لا تروحي. ايه، كيف لقيت اوتيلنا الجديد؟ أنا حابب إني أعمل سلسلة بتحمل الاسم نفسه، وراح أسعى يكونوا كل النزلاء اللي عندي مسؤولين ودبلوماسيين. هدف بيناسب عدنان كولكاي. سمعتي أيلول؟ أكيد بس نجي رح يعملنا حسم، وهيك منكون وفرنا مصاريف العرس وشهر العسل كمان. أنت بالأول لاقي بنت منيحة لحتى تتزوجها، والباقي علي.